أسئلة كتيرة جت على الصفحة على الفايبروميالجيا، لأن ده طبعا موسم الفايبروميالجيا، تغيير الفصول، الشتاء، زيادة القلق وزيادة الاكتئاب من الأخبار اللي احنا عمالين نسمعها حوالينا وزيادة التوتر. النهاردة هجاوب على الأسئلة اللي جت على الصفحة على الفايبروميالجيا وتهم كل مريض فايبروميالجيا. أهلا وسهلا بكم في دمتم سالمين. أول سؤال: ايه هي التحاليل اللي عاملها يا دكتور حسام علشان اشخص نفسي فايبروميالجيا؟ زي ما قلنا قبل كده، الفايبروميالجيا ملوش تحليل، هو مرض يتم تشخيصه بعد ما نستبعد كل الامراض الاخرى. فالتحاليل اللي احنا بنعملها عشان نستبعد ان في مشاكل في الغده، ان في مشاكل في المناعه، ان في فيروس سي، ان في نقص فيتامين دي، وان في خلل في اجهزه الجسم مؤدي الى هذا الالم. لكن بعد ما نستبعد كل ده نقول ان في فايبروميالجيا. السؤال التاني: هو الروماتويد والفايبروميالجيا ممكن يجوا مع بعض؟ الحقيقه في نسبه 30% من المرضى الادهى بقى ان في كتير قوي من المرضى بيقولوا مشخصين فايبروميالجيا عشان تحاليل الروماتويد سلبيه عملها دكتور وهم عندهم روماتويد برضه، لان 50% من مرضى الروماتويد بيبقى عندهم التهاب في المفاصل والتحاليل سلبيه. الحاجة التانية ان كتير من مرضى الروماتويد بعد ما نظبط المرض ونهدي خالص التهاب المفاصل ونلاقي سرعات الترسيب والسي ار بي وكل حاجة نزلت بقى كويس، يفضل عندهم ألم في العضلات، دول بيبقى عندهم فايبروميالجيا ثانوية. فالإجابة نعم ولا. نعم، ان هم ممكن يتواجدوا الاثنين في نسبة 30% من المرضى بتوع الروماتويد، ولا ان مش كل مريض بيتقال له ان انت عندك فايبروميالجيا يبقى بالضرورة هيجيله روماتويد مع الوقت او العكس. السؤال الثالث: هو لازم مريض الفايبرو يبقى عنده اكتئاب؟ الإجابة قطعا لا، ده بالعكس، ده لو في اكتئاب ممكن جدا يكون مصاحب ليه فايبروميالجيا في 30%، وممكن لا. وممكن مريض الفايبرو يبقى كل شكوته وجع منتشر في كل أنحاء الجسم ولخبطة في النوم، ما عندوش خالص حاجة لها علاقة بالمزاج. وبالتالي الحالة المزاجية السيئة جزء من أعراض الفايبروميالجيا، وهي جزء برضو من أعراض الاكتئاب، إنما مش بالضرورة إن الاتنين يبقوا موجودين في نفس الوقت. السؤال الرابع وهو له علاقة شوية بالسؤال اللي قبله: هما ليه بتكتبوا أدوية اكتئاب لعلاج الفايبروميالجيا؟ هو الحقيقة في اشتراك ما بين المرضين في الميكانيزم اللي بيحصل في المستقبلات الكيميائية جوه الجسم، ان الاتنين بيتلخبط فيهم السيروتونين، والاتنين بيتلخبط فيهم الدوبامين، والاتنين بيتلخبط فيهم مادة اسمها السبستانس بي. وبالتالي الأدوية اللي بتشتغل هنا وممكن جدا ان احنا نستخدم أدوية علشان نحسن من الفايبروميالجيا وألمها بدون ما يكون قصدنا خالص ان احنا نعالج الاكتئاب، والعكس صحيح. السؤال الخامس: هو الفايبروميالجيا ممكن اخف منها؟ لان طبعا مجموعات اللطيم، انا بسميها كده، مش مجموعات الدعم اللي موجودة على الانترنت في كتير من الاحيان للأسف ناس كتيرة بتصوت واحنا عمرنا ما هنتحسن واحنا ما بنتحسنش مع ان كتير منهم اصلا ما عندوش فايبروميالجيا، عنده حاجة تانية، او ما بياخدش العلاج بانتظام، او عنده اكتئاب، او حاجات تانية كتيرة جدا. لكن مرضى الفايبروميالجيا في نسب كبيرة جدا بتتحسن وبيعيشوا حياة طبيعية، بس بشرط: دواء، استرخاء وراحة بال، ورياضة، مع دعم أسري ومتابعة مع الدكتور. دي الوصفة السحرية اللي إن شاء الله معظم الفايبروميالجيا هيتحسنوا عليها. ودمتم سالمين.